السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو ان شاء الله على ليكزيرسيس الثاني الغيفراكتومتر. دونك كيف العادة الا مازال ما قريتيش لي لونسي قراهم، عاد بدا معايا كوليكس. دونك في هاد ليكزيرسيس هذا عطاك بلي عندنا واحد الغيفراكتومتر، رسموا لك واحد المقطع عرضي منه الا بغينا نقولوا. المهم عندك هنايا واحد الميليو، لانديس ديالو هو بتيت ان كيف ما قالوا هما في لي دوني ديال الزاج. هاد ا بي هي لا فاس دونطري ديالو، هاد لا فاس هادي هي لا فاس دو سورتي ديالو. داكور، لا فاس دو سورتي ديالو. هادي لا فاس سوبيريور ديالو، وهادي لا فاس انفيريور. مي هاد لا فاس سوبيريور محطوط فوق منها واحد لا غوت دو ليكيد كيلكون. هذاك الليكيد حنا اللي غنعرفوه في الاخر شكون هو، باش غنعرفوه بالانديس ديالو. دونك هاد الليكيد هذا اللي قطره منه الانديس ديالها هي غروند ان، وسميتو هاد الميليو اللي عندي هنا لداخل اللي هي الزاج البتيت، الانديس ديالو هو بتيت ان. واضح؟ دونك هنا غادي في لا فاس دونطري، داكور، غادي كيف ما عطاكم تما في لي دوني، كيف ما قال لك الكون éclaire par la surface d'entrée AB un rayon monochromatique، c'est-à-dire واحد الشعاع وحادي اللون، يعني احمر زرق، شي ليزر ولا من غير الضوء الابيض. الضوء الابيض ما كيتعتبرش مونوكروماتيك، يعني شي لون من الالوان. يعني واحد لو غايون انسيدون عندنا هنايا كيسقط على لا فاس دونطري اون بوين اي. عندنا هنا لونغل دانسيدونس كيوقع ليه ريفراكسيون. هاد الريفراكسيون كيوقع بهاد الشكل اللي حقاش لو غايون كيدوز من الميليو الموان ريفرانجون للميليو البلي ريفرانجون، اللي حقاش هنا عندنا الهواء لير عنده لانديس ديالو هو 1. دونك كنمشيو من 1 ل ان، دونك لانديس كيكبر من 1 ل ان لان عندنا هنا الزاج وهنا الهواء. دونك دائما الهواء دائما كياخذ لانديس البلو با لان كياخذ لا فالور 1 على اي. دونك كيوقع الريفراكسيون بهذا الشكل. واضح؟ Donc, le rayon réfracté pour le point I ou pour la face d'entrée, qui est le rayon incident à la face supérieure en point J. Voilà. Donc, nous avons une question de l'eau, nous tracer le rayon réfléchi sur le point J. Tel que, comme je l'ai dit dans les données, nous avons les conditions pour avoir une réflexion totale en point J. Qui fait réflexion totale? كيف ما قلنا بان الريفليكسيون توتال بمعنى ان هذا لو غايون هذا انسيدون في لو بوين جي كي ينعكس كليا، يعني 100%. ماشي الريفليكسيون العادي اللي كنعرفو مثلا كدوز كتنعكس لنا واحد 80% وواحد 20% كتنكسر، فهمتي؟ يعني واحد البارتي كبيره كتنكسر كتنعكس، وواحد لا بارتي صغيره كتنكسر. ولكن ملي كنقول ريفليكسيون توتال يعني كلشي يعني هاد لو غايو هذا انسيدون كله كينعكس، ما كتبقى حتى شي بارتي كتنكسر، لا كله كينعكس. واضح؟ دونك حنا خدامين في هاد لي كونديسيون مزيان. اذا نبداو. دونك هنا عندي واحد هذا غايون ريفراكتي اون بوين اي. دونك هذه هي لونغل دو ريفراكسيون اون بوين اي. وعاوتاني هذا لو غايون هو واحد في نفس الوقت كيلعب الدور ديال لو غايون انسيدون في لو بوين جي. داكوغ. دونك هنا غتكون عندنا هذه هي لونغل دانسيدونس. داكوغ، هذا هو ولا نخدمو بلا لوريونطاسيون، يعني في الدوغري غتكون عندنا هذه هي لونغل الفا، نسميها الفا لونغل دانسيدونس اون بوين جي. واضح؟ D'après le deuxième loi de Snell-Descartes, كنعرفوا بان في الريفليكسيون لونغل دانسيدونس كتكون كتساوي لونغل دو ريفليكسيون، ياك؟ يعني لونغل اللي غتكون هنا هي لونغل اللي غتكون عندنا هنا. واضح؟ يعني هنا غادي ندوز واحد لو غايون بهذا الشكل. داكوغ،
لونغل اللي غتكون عندك هنا هي لونغل، دونك هذه الفا. ولكن في الراديان ولا في الا بغينا نخدمو كما كيتسموا الزوايا الموجهه غيكون عندهم لو سين اوبوزي، لحقاش هذه غيكون عندها لو سونس ديالها كومسا وهذا غيكون عندها لو سونس ديالها كومسا، دونك هنا غتكون الفا وهنا موان الفا ولا العكس. دونك هنا هاد البوان دانترسيكسيون هادي كنسميها هكا، داكوغ. هما ماشي اللي كنسمي، راه هما اللي يعطوك البوان اللي غتخدم بهم. هاد لو بوان 4 كيابارتيان لا فاز سورتي. علاش تسمى فاز دو سورتي؟ لحقاش منها غادي يخرج لو غايون، داكوغ. غيوقع عندنا ليميرجونس يعني الانبثاق، يعني هاد لو غايون هذا انسيدون في لو بوان كا هو في نفس الوقت غايون ريفليشي في لو بوان جي، وفي نفس الوقت غايون انسيدون في لو بوان كا. بحال هذا غايون ريفراكتي في لو بوان اي، وفي نفس الوقت غايون انسيدون في لو بوان جي. هذا غايون ريفليشي في لو بوان جي، وفي نفس الوقت غايون انسيدون في لو بوان كا، داكوغ. واخر غايون غيكون عندنا هو لو غايون ايميرجون، يعني الشعاع المنبثق اللي غيخرج لنا بشكل نهائي من هاد الريفراكتومتر. اذا غادي هذاك لو غايون ايميرجونس غادي يخرج بواحد لونغل ديميرجونس، دونك باش نصاوب ديك لونغل ديميرجونس خصني ندير هنا لا نورمال، واضح. وخاصك تلقى هذاك لا نورمال اللي هنا خاصك تلقاه غادي مع هاد لا نورمال اللي درتي معاه، يعني ان كا و اي خصهم يكونوا في نفس النيفو. ما خصش يجي عندك لا نورمال مايل هكا، يعني تصاوب الخط، يعني دير كا هنا وتولي عندك لا نورمال كومسا ولا كا هنا ولا لا، خص يكون هكا النيفو هو هذاك. علاش؟ لحقاش عندك نفس لونغل هنا، لونغل اللي هنا هي لونغل اللي هنا. بمعنى ما تجيش مثلا هنا، مثلا هذا هو الريفراكتومتر، تكون عندك اي هنايا وتكون عندك كا هنايا، راه غلط. تمشي دير لا نورمال هنا في شكل، وهنا هاد لا نورمال يكون عندك في هاد النيفو، وهنا لا نورمال يكون في النيفو الاخر، لا هادي خطا. مزيان. مزيان. دابا غادي نشوفوا علاش خصهم يكونوا في نفس النيفو. خصهم يكونوا في نفس النيفو لحقاش عندك هنا نفس لونغل. الا كان عندك هنا نفس لونغل دونك هاد كا غادي تكون عندك هنا، والاي غتكون عندك هنا غيكونوا في نفس النيفو. علاش؟ لانه مثلا نفترضوا بان هذه ماشي في نفس لونغل، يعني ماشي ما عندوش نفس لونغل، يعني هذا مثلا هاد لونغل هاد الثانيه هذه تكون كبر من هاد لونغل هذه، اذا هاد لو غايون غيكون هكا، وبالتالي كا غادي تكون الفوق، واضح. ولا مثلا كان هاد لونغل قل من هاد لونغل هادي، هاد لو غايون غنهبطوه شويه هكا باش تولي لونغل صغر. الو مي غنزل لونغل، غنزل هاد لو غايون هكا باش نصغر لونغل، كا غتولي عندي هنا لتحت، الو غادي تهبط كا على النيفو اللي خصني نكون فيه، واضح. كنتمنى الفكره تكون وضحات. دابا قلنا نصاوبوا لونغل ديميرجونس. دونك باش نعرف انا لونغل ديميرجونس دابري لو برينسيپ دو روتور انفيرس دو لا لوميير، غيكون عندنا لونغل ديميرجونس غادي تكون كتساوي لونغل دانسيدونس. علاش؟ لانه الا مشيت في العكس، الا مشيت من هنا غادي يمشي هاد سميتو لو غايون غيدير لنا نفس التراجي. علاش؟ لانه دابخي هاد البرانسيپ هذا لا لوميير او لو غايون انسيدون ne dépendent pas du sens de propagation de la lumière، واضح. اذا الا مشينا مثلا هنا مثلا باش يكون عندنا هكا، دونك نديرو هكا، لا كومسا. دونك هذا كون كسر كان غيمشي بهذه الطريقه هذه، ولكن ما غيمشيش بديك الطريقه، بل غادي ينكسر بهذا لونغل هذه. هاد لونغل هذه هي اي بريم، وهاد اي بريم هي، واضح، اي بريم كتساوي. علاش؟ لانه انت غادي تسائل، غادي تقول دابا هذا هو هذا الغايون كون ما انكسر اش غيمشي بحال هكا. خصك تعرف هاد لو غايون واش غينكسر عند لا فاس ديالك، لا فاس دو سورتي، ولا غينكسر عند لا نورمال، يعني غينكسر هكا، يعني هنا هاد لو غايون غينكسر هنا ولا غينكسر هنا. دونك باش تعرف الطريقه العاديه اللي كنخدموا بها هي انك غتمشي تقارن عندك هاد الانديس هذا، كنمشيو من البلو ريفرانجون للموان ريفرانجون، دونك غادي نكسر لهنا، اولا غتطبق البرانسيپ قلنا ديال الروتور انفيرس ديال لوميير باش تعرف بان هاد لو غايون كيمشي كينكسر بهذا الشكل هذا. كنتمنى الامور تكون واضحه. هادشي اللي كاين بوغ هاد الكيسيون الاول. دونك هذا هو لو تراجي. دونك هادشي غتمسح هنايا.
صح. دونك هادشي اللي كاين. دونك كيسيون الثاني فيه دو بارتي ا و بي، ولكن قبل في لي دوني قالك بان اي بريم هي لونغل ديميرجونس، وقالك بان اي غنفاريوها جوسكا لا ليميت. بمعنى ملي كنقول لك جوسكا لا ليميت يعني شنو هو لا ليميت؟ شنو هو الحد؟ الا فت داك الحد شنو غيطرا؟ يعني فت ديك لونغل ليميت. دونك هنا اي غادي تولي اي ام، هاد اي ام هي لونغل ليميت، واضح؟ دونك هاد لونغل ليميت هادي الا فتها شنو غيطرا؟ دونك شنو قلنا حنا في الاول في لي دوني؟ في لي دوني قال لك اسيدي باننا خدامين في لي كونديسيون باش يكون عندنا الريفليكسيون. دونك حنا خدامين في لي كونديسيون باش يكون عندنا ريفليكسيون توتال في لو بوين جي. تري بيان. دونك شنو هو الا فت لا ليميت شنو غيوقع؟ ما يبقاش عندي الريفليكسيون توتال، هنا غيولي عندنا الريفراكسيون، غيولي يطرا ليا الريفراكسيون. مزيان. يعني هاد لونغل اي الا خدات لينا لونغل ليميت الفا شنو غادي تاخذ؟ غادي تاخذ لنا واحد لونغل كريتيك. هذا كيتسمى الزاويه الحرجه. اي حاجه كنسمعها بان كريتيك حرجه فهي كتجي ما بين دو شوز. الا يوقع تغير طفيف اما كطيح في الشوز الاولى ولا الثانيه. هذا بصفه عامه. وعندنا حنا قلنا دابخي لو برينسيپ روتور دو انفيرس دو لوميير، الا كانت عندنا اي كتساوي اي بريم نكتبوها هنا. الا كانت عندنا اي كتساوي اي بريم هذا يكافئ بان اي ام كتساوي اي بريم ام. واضح؟ نطرو هادي مزيان. دابا شنو غنديرو دابا؟ جو بونس غنمشيو نديرو لوا دو سنيل ديكارت اون بوين، ولا قبل دابا خصني نمشي نقلب على ديك الفا كريتيك. دونك اون بوين جي غادي نابليكيو هذيك الفا كريتيك، يعني كتصرف بحال اونغل ليميت. دونك ديجا شرحت لونغل ليميت. دونك هنا غادي تكون عندنا الا جينا نطبقوا لا تروازيام لا دو سنيل ديكارت في البوين جي شنو غيكون عندنا؟ غادي تكون عندنا بوغ هاد الميليو هذا عندنا ان فوا سينيس لونغل اللي عندنا في هاد الميليو اللي هي الفا. واضح؟ كتساوي لنا غروند ان فوا سينيس لونغل اللي غتكون عندنا في الجهه الاخرى. دابا هنا ملي غتكون عندنا هادي كريتيك لونغل اللي غتكون حيت هادي كريتيك يعني غتكون ليميت دابخي لو كور. الا كانت هادي اونغل ليميت اللي هي نوتخو كا عندنا كريتيك فهاد الجهه هادي غتكون عندنا بي سور دو، و سينيس بي سور دو شنو غادي تكون؟ هي واحد. دونك غتبقى لنا ان هي سينوس الفا و غروند ان. واضح؟ دونك من هنا يمكن ليا نجبد بان سينوس الفا سي هي غروند ان سور بتيت ان. شنو غندير؟ غادي نقطع هادي. اش غندير دابا؟ دابا غنمشي نابليكي تروازيام لوا دو سنيل ديكارت دابا في البوين اي. ياك؟ مزيان. On a en point I, on a 1 fois sinus I كتساوي لنا 1 fois sinus I هي sinus I حيت عندنا ليغ لانديس ديالو قلنا هو 1 كتساوي لنا دابا لانديس اللي عندنا هنايا الزاج. شنو هو لانديس ديالو؟ هو بتيت ان فوا سينيس لونغل اللي عندنا لداخل هنايا هي بتيت ار. هادي هي بتيت ار. نورمالمون راه خصني نديرها قبيله، راه نسيت ما درتهاش. هادي هي بتيت ار. داكوغ؟ وهاد لونغل اللي غتكون هنا هي هاد لونغل اللي غتكون هنا ثاني راه بتيت ار على اي. دونك هنا فوا سينوس ار. دونك راه في الكيستيون الاول كان خصني ندير هنا ار غير نسيتها. دونك هنا سينوس اي كتساوي لنا ان سينوس ار في البوين
اش غندير دابا؟ دابا ما خصش يبقى عندي هنا ار. شنو خصو يولي عندي تما؟ خصني نلقى الفا. دابا هنا خدمت الوا دو سنيل ديكارت في البوان اي في لي زونغل العاديين اللي كنت خدام قبيله بهم، ماشي في لونغل ليميت. لا، حتى من بعد حتى نلقى التعبير بعدا ديال اي اون فونكسيون الفا، عاد نمشي ندير لونغ، نطبق على هادشي على لونغل ليميت. واخا دونك هنا كاين واحد القلب، حيدو هاد لونغل، هاد لونغل الفا اللي عندك هنا هي هادي لينا. هادشي كله باش نلقى اي اون فونكسيون الفا. هاد الفا اللي عندك هنا هي اللونغل هادي. عندك هاد ولا ناخدو هاد، عندك هاد الخط هذا المتقطع، هاد لا نورمال هذا، وعندك هذا ياك، وعندك هاد الفليش هذا اللي عندك. مزيان، جيومتريكمون لونغل اللي غتكون عندك هنا هي لونغل اللي غتكون عندك هنا. سدينا اللي غتكون هنا هي اللي غتكون هنا، هادي خصك تكون عارفها. واضح؟ مزيان. دابا حيد هذا، عندنا واحد الخط متقطع هنا، نديرو هكا ياك، وعندنا هاد لونغل ار هي هادي. الا جمعتي دابا ار مع الفا شنو تعطيك؟ الا جمعتي ار مع الفا شنو تعطيك؟ هاد لونغل هادي كامله شحال هي بي سير دو. واضح؟ دونك الا جمعتي ار مع الفا تعطيك هاد لونغل كامله، وهاد لونغل كامله هي بي سير دو. ومن هنا غنجبد ار. وشنو هي ار؟ هي بي سير دو موان الفا. هادي غنمشي نرومبلاسيها هنا، غادي تولي عندنا سينوس اي هي ان سينوس بي سير دو موان الفا. دونك شنو درت؟ عوضت ار بي سير دو موان الفا. مزيان. سينوس بي سير دو موان الفا شنو كتساوي لنا؟ سينوس بي سير دو تريغونوميتريك سينوس بي سير دو موان اكس شنو هي؟ هي كوسينوس اكس. اذا سينوس بي سير دو موان الفا هي كوسينوس الفا. دونك هنا تبقى لنا سينوس اي كتساوي لنا ان فوا كوسينوس الفا. الكوسينوس ما خصوش يبقى. كنعرف بان كوسينوس او كاري الفا بلس سينوس او كاري الفا كتساوي واحد. دونك من هنا الا بغيت نجبد كوسينوس الفا شنو غادي تكون؟ كوسينوس الفا غادي تكون شنو؟ هي غاسين 1 موان سينوس او كاري الفا. 1 موان سينوس. دونك هذا غيمشي لوطخ كوتي باش تحيد هاد الغاسين، باش تحيد هاد الاو كاري كتدخل الغاسين. مزيان. دابا هادشي هذا كنا خدامين في لي زونغل العاديين. دابا باش نخدمو في الحاله ديالنا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نخدمو في الحاله ديال لونغل كريتيك ولا لونغل ليميت. دونك انا بوغ الفا كتساوي الفا سي، بيان سور الا كانت هادي كريتيك غادي تكون ليميت، ولا الا كانت ليميت غادي تكون كريتيك. دونك هنا اي غادي تكون كتساوي لنا اي ام. دونك فيما غتبان لك الفا غتعوضها الفا سي، وفيما تبان لك اي تعوضها اي ام. دونك هاد ليغاليتي هادي دوفيان سينوس اي غادي تولي هي سينوس اي ام كتساوي ان فوا غاسين 1 موان سينوس او كاري الفا غتولي هي سينوس او كاري الفا سي. هنا هاد الفا غنرومبلاسيها بالفا سي. تري بيان. انا ديجا راني حاسب سينوس الفا سي شنو هي غروند ان سو بتيت ان ياك ولا لا؟ وغنمشي نرومبلاسيها. غادي تولي عندي هي ان غاسين 1 موان سينوس او كاري الفا سي هي غروند ان كاري سور بتيت ان كاري. واضح؟ دونك الا وحدتي المقام تمايا دونك غادي تولي عندك ايكال ان. دونك داكشي باين ياك؟ واخا مزيان. هنا ان غاسين 1 فوا ان كاري موان غروند ان كاري سور ان كاري. دونك الا فرقتي عليهم داك الغاسين غيمشي غتولي عندك هنا غاسين، غتبقى لك غاسين ان كاري موان غروند ان كاري. علاش؟ لانه غتجيك هي ان فوا غاسين ان كاري موان ان كاري سور غاسين ان كاري. فهمتي؟ غادي تفرق عليهم داك الغاسين. وغاسين ان كاري شحال هي ان. غادي تمشي ان مع ان غطيح في هادي. مزيان.
دونك هادي سينوس اي ام. انا طلبوا مني في الكيسيون ا نلقى اي بريم ام ياك. دونك نجبد من هنا اي ام، دونك هنا نجبد اي ام. دونك اي ام شنو هي ارك، هي ارك سينوس اولا سينوس موان 1 ديال اش، ديال هادشي هذا، غاسين ان كاري موان غروند ان كاري. واضح؟ وشنو عندي هنا؟ غادي مأثر عليها اي ام شنو هي اي بريم ام. دونك اي بريم ام هي ارك سينوس racine n carré moins grande n k. إذا كنتمنى الأمور في الكيستيون بي طلب منك انك تلقى غروند ان، لانديس ديال هذيك القطره ديال الليكيد. دونك ملي غنجبد هذاك لانديس هذا، اسهل اكسبريسيون من هنا نيت، يعني عندنا سينوس اي ام كتساوي هاد الغاسين هذا ياك. دونك عندنا سينوس اي ام كتساوي لنا غاسين ان كاري موان غروند ان كاري. من هنا غنجبد ان كاري، غنجبد هنا ان. دونك من هنا قلنا غنجبدو غروند ان ياك. دونك الا درت هنا او كاري ودرت هنا او كاري باش نحيد هاد الغاسين، غتبقى لنا ان كاري موان غروند ان كاري كتساوي لنا سينوس او كاري اي ام. وقلنا بان اي ام هي اي بريم ام. مزيان. شنو غندير دابا؟ غنجبد من هنا غروند ان. دونك غروند ان شنو غادي تكون؟ ونديرو غير ان كاري شنو غادي تكون؟ غادي تكون هي ان كاري بتيت ان كاري موان سينوس او كاري اي بريم ام ياك. دونك الا بغيت غروند ان غتكون هي غاسين ان كاري موان سينوس او كاري اي بريم ام. ساهلة ماهلة. صافي دابا غدير لابليكاسيون نيميريك. عاطينك بتيت ان هي 1.5، عاطينك اي بريم ام هي 45 دوغري فاصلة 55. غتمشي تعوضهم باش تلقى غروند ان. اتونسيون كالكولاتريس تكون بالدوغري ماشي بالراديان. دونك غنمشي نحسبها. دونك خرجت ليا هي 1.32 ان، خرجت ليا 1.32. قالك تاكدت نتايا وتشوف شحال تخرج لك. نورمالمون خصك تلقى 1.33، لان في الحاله هذه غيكون عندنا هذا ما مطلوبش منك انك تستنتج شنو هو هذا الليكيد هذا، ولكن باين 1.33 33 34. هذا هو لانديس ديالو. داكوغ. دونك هذا لانديس ديالاش دو. فوالا هادشي اللي كاين. نتمنى انك تكون استفدتي مزيان معايا في هذا ليكزارسيس هذا وما يبقى عندك حتى شي مشكل. دونك ما يبقى لك الا تشجعنا بالاعجاب، بالاشتراك، تبارطاجي الفيديو مع صحابك باش يستافد. ونتلاقاو ان شاء الله في ليكزارسيس الثالث لانديس لو براوستر.